السلام عليكم خوتي خواتاتي المتابعين ديالنا وديال الصفحة ديالنا اجتماعياتنا، مرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم غنتحدثوا على القرعة ديال الميريكان، يعني و امتى غيلوحوا النتائج. النتائج هي غيلوحوهم غدا في العشية، يعني نهار السبت في العشية ان شاء الله غيتلاحوا النتائج. ولكن كاينين الناس اللي نساو الكود السري ديالهم، وكاينين الناس اللي عاقلين عليه. بالنسبة للناس اللي نساو الكود السري غيدخلوا لهذا الرابط اللي في المنشور، وغتبع هاد الخطوات باش تسترجع الكود السري ديالك اخويا ولا اختي. وما تنساش انك تبارطاجي الفيديو مع صحابك باش كلشي يستافد، وبالتوفيق للجميع. درنا واحد ال like، واحد subscribe الى باقي جديد، يعني ما مشتركش في القناة ولا شي لعيبة. ومرحبا يا اخوان. المرحلة الاولى هي هذه، كتدخل الموقع اللي غنحط لكم تما، كدير check status كما في الصورة اخواني. المرحلة الثانية هي انه كتطلع لك واحد اللعيبة فيها continue، كتضغط على continue. هذاك الشيء راه بسيط، المهم كيطلع لكم بحال هادشي اللي في التصاور. المرحلة الثالثة هي هاد المرحلة هادي المهمة، وبالتالي هنا غدير يعني عطيوكم هاد 2023، غتضغط نتايا على other وغدير 2024 وغدير استمرار. المرحلة الرابعة كتكتب السمية ديالك والكنية ديالك، يعني سميتك كما كتلاحظوا first name last name، والى عندك الاسم الثالث كتبه، ما عندكش المهم دير هاد no middle name، من الاحسن دير no middle name. المرحلة الخامسة هو انك تكتب تاريخ الازدياد ديالك كما كتلاحظوها، الشهر، اليوم، السنة، داكشي واضح واضح وضوح الشمس. المرحلة السادسة ما قبل الاخيرة كتكتب الجيميل تاعك اللي تسجلتي به شحال هادي، ضروري خاص تعقل عليه ويكون خدام، حيتاش غيصيفطوا لك رسالة في المرحلة الاخيرة كتعطيك الكود السري ديالك اللي غتقلب راسك واش نجحتي ولا لا. هذيك هي المرحلة الاخيرة. عفوا، كدير واحد الكود، راه هادشي بين داكشي ديال الكابتشا كيعطيك واحد الكود بهاد الارقام هادو، كتكتبهم نتايا وكدير submit صافي، وصا يعني غيقول لك ستوصل برسالة على بريدك الالكتروني تطلعك على رقم التسجيل الخاصة، التسجيل الخاص بك. وبالتالي نتمنى الفيديو يعجبكم الاخوان وبالتوفيق للجميع. المهم بشوية عليكم، راه كلشي غيشوف النتائج ديالو، كلشي يعني غيعرف واش نجح ولا لا. باش تشوف النتائج الاخوان راه كتمشي لسميتو، كتمشي لنفس الموقع اللي حطيت لكم، كتدخلوا ليه، كديروا الكود. هاد المرة كدير جميع المعلومات اللي تطرقنا في هذا الفيديو، ولكن كدير داك الكود اللي حصلتي عليه عن طريق الطريقة اللي قلنا لكم. وبالتوفيق للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.